مساء الفل ومساء الجمال عليكم. النهارده هنعمل ريفيو على البرنش كوفي او الفرنش بريس، اللي هي المكنه دي اللي بنعمل بيها، ممكن نعمل بيها قهوه وممكن نعمل بيها الرغوه بتاعه اللبن. عايزه اقول لكم انا عملت بيها النهارده كوبايه شاي باللبن. بجد هي احلى كوبايه شاي بلبن ممكن تشربوها. المكنه دي جبتها من على نون، هي مش غاليه خالص. كانت ب120. وعايز اقول لكم انها بجد اختراع، يعني حاجه حلوه قوي. انا حطيت هنا كده الشاي وسخنت اللبن، وبعمل كده علشان دي يعني خامتها بلاستيك شويه، مش بايركس، مش ازاز. فعلشان تاخد من نفس حرارة اللبن قبل ما اصبه عليها، علشان يعني ما ينفعش نصب كده مرة واحدة على طول. فالحركة دي كويسة علشان تاخد منها، وسايبة اللبن يهدى مثلا ثانية كده او يعني دقيقة كده، اللي هو بس يبقى برضو بنفس درجة الحرارة. خلاص هنا كده هبتدي اصب اللبن. طبعا يعني بهدلت الدنيا، مفيش مشكلة، هنكمل صب عادي، ما فيش، بص ما حصلش اي حاجة. انا بس بصب كده برضو على مراحل علشان خاطر هي تاخد درجة الحرارة بتاعتها. انا عاملة حوالي ربع كوباية من الشاي بلبن، ممكن نعملها طبعا بالنسكافيه يعني، بس انا مكانش عندي نسكافيه فعملتها بالشاي بلبن. بصوا انا بوريكم ان اللبن، بصوا حبة قد ايه ورغوة يعني وسايل. شوفوا هيتحول لرغوة دلوقتي قد ايه. هبتدي كده انزل المكنة دي كده بالراحة، هظبط بس الفلتر يخرج عند البوز كده بتاعها علشان خاطر يخرج منه الهواء. هبتدي اعمل كده بالراحة خالص، على فكرة هي مش محتاجة جامد يعني، ومش محتاجة عنف ولا قوة ولا اي حاجة، بالراحة برضو كده خالص هفضل اعمل كده لحد ما احس انها كونت معايا رغوة. يعني هبتدي اعمل كده لحد ما تكون معايا رغوة. انا بس كمان لان هي سخنة جدا فانا هرفع الغطا فوق شوية وهعمل كده، والغطا مرفوع شوية علشان خاطر يخرج كمية البخار اللي عندي. مش محتاجة كل كمية البخار دي عشان برضو احافظ على المكنة من كمية البخار دي. يعني بصوا سايبة حتة، بصوا فاتحة كده قد ايه. بصوا ما شاء الله ابتدت تعمل رغوة جدا شبه الكريمة قوي، يعني كأننا بنعمل كريم شانتيه قوي. ابتدي بقى برضو اعمل كده عليها من فوق، بصوا لحد ما اكون معايا رغوة حلوة جدا. هي بصراحة لا، انا يعني شايفاها حلال فيها قوي الفلوس، مش حاجة مضيعة للفلوس او كده، لا. يعني بتظبط كوباية النسكافيه اللي هتشربوها او كوباية القهوة او whatever، يعني هتتبسطوا منها. يعني هي حلوة جدا. انا كده ببتدي اعمل بقى رغوة باللي فوق زي ما قلت لكم، انا سايبة حتة كده مفتوحة. بصوا عاملة ازاي كل الرغوة اهي، بصوا خرجت فوق. خلاص هبتدي بقى كده انا اصبها على الشاي. هتدي الشاي في حتة تانية خالص. بصوا عملت ايه تقيلة ازاي اهو. الشاي اهو. ابتدي بقى انزل كده عليه. طبعا هو مش هترسم عشان هو ده شاي، يعني لو كان نسكافيه كانت هترسم. انا بعمل لكم الخطوات علشان اللي هيعمل نفس الخطوات في النسكافيه دي هترسم. بصوا عملت قد ايه رغوة في الشاي بلبن، وعملت قد ايه فوم. لا بجد عظمة قوي وحلوة جدا جدا بجد. يعني انصحكم ان انتوا تجربوها. لا هتعجبكم قوي. بس ما شاء الله الرغوة بتاعتها عاملة ازاي، شايفين كأننا عاملين كريم شانتيه. انا عن نفسي عجبتني جدا واتبسطت منها قوي، ويعني حبيتها جدا في كل مشروباتي. ممكن نعمل بيها الايس كوفي كده يعني كمان، هي ليها استخدامات كتيرة قوي. فان شاء الله كل فيديو كده هنزل لكم حاجة نعملها بيها. احلى كوباية شاي واحلى مسا عليكم. ما تنسوش تعملوا لنا لايك واشتراك في القناة. سلام عليكم.